عسلامة. عسلامة. ça va؟ عايشك. لاباس؟ كان خليونا لاباس. شبيك؟ بلاد بربي هكا ماناش ماخذين راحتنا فيها. علاش ماناش ناخذين؟ سايبة في الحكومة وكل، فهمت؟ لا، بقدرة ربي لاباس. بقدرة ربي إن شاء الله. شو نحبوا نحن؟ نحبوا إن شاء الله بلادنا هكا تقف على ساقيها، ديما تونس راهي تزلق ما تطيحش complètement، OK. الحمد لله. والمرأة التونسية شنو هي أحوالها؟ المرأة التونسية أحوالها مهضومة. كيفاش؟ والله بالنسبة توا نحن الأمان فقدناه، الأمان مشى مع رئيسنا السابق. عندنا برشا رؤساء سابقين. زين، نقصد على زين العابدين. OK. Puisque زين كانت المرأة حتى يخرجوا نساء ويخرجوا يتفرهدوا ويحوسوا الكل. ماخذين راحتهم، non؟ توا الأمان فقدناه، ما عادش عندنا أمان لا في الدولة لا في لا في حتى شيء. في حتى شيء. والمرأة التونسية اليوم نتصور اللي تتمتع بحقوقها. اي، فما عندنا حقوق وكله، هي راهي بالنسبة قدام الدول العربية كاسبة حقها راهو، فهمت؟ Puisque نحن دولة في الدول العربية المرأة نحسها، المرأة التونسية surtout ماخذة حقها فوق ما حقها قدام الدول العربية. حاجة باهية معناها. اي، ماخذة حقها 50-50، تقول 60% كيكا. كلمة كلمتها. اي، كلمة كلمتها والشورى شورتها، وعندنا عوانس برشا في تونس. بالحق؟ والله ما همش الكل رجال التوانسة خايبين، عندنا رجال رجال. وانت حسيتك، قلت لك حسيتك فرحانة. فرحانة على الاخر. بالله اوصف لي علاش. نوصف لك مثلا هذايا فرحانة ال période هذايا راه من نهار لحد وجبد لهنا فرحه هبطت عليا complètement. علاش؟ حسيتها البلاد باش ترجع كما انا حبيتها قبل، فهمت؟ وفقدناه ال période، عندنا 10 سنين فقدنا الامان، فقدنا الضحكه، فقد طغاة ذوما عملوا فينا، فهمتني؟ نهبونا، سرقونا، فقرونا، جوعونا، كيفاش تحبنا نبداو فرحانين نمشيو؟ OK، تو عندنا من نهار لحد يعني لحد اثنين ثلاثة. اي، الايامات هذوما. انا je dis toute la vérité، OK، انا نقول بصراحة جدا وما يهمنيش راه. حسيتك تو انت تو بديت تتعلم في الطليانيه على خاطر اللغة الايطاليه نحكي. انت تحكي فيها خاطر تحبها ولا خاطر راجلك اللي حكيت قلت لي عليه؟ لا، نحبها انا، حتى اقتراحي اختي اللي باش خذات الطلياني انا برمجت لها وعندها برشا يعني مشيت. وانت قلت لي جايك طلياني في اثنين. اي. اي، ومواصفاته شنو هي؟ مواصفات ماني قلت لك كامل الاوصاف يا قلبي. كامل الاوصاف. زين وصغير وغني وكل شيء. قداش عمره كيكا؟ اعطيني انت. صغير يعني مش نقول لك فوق ال40، فهمتني؟ نكذب عليك يعني. مزيان باش نبدا نغزر له، نغزر ربي، نغزر ربي ونغزر له، مزيان برشا. صلي على النبي. صلي على النبي. رجال. فهمت؟ وعمره؟ عمره حكاية 43 42. انت قداش عمرك؟ قولي في وذني. نقول لك في وذنك. انا 45. باهي، OK، ما يسالش. ما يسالش. ما يسالش، باهي باهي، عادي كله يمشي. اي، وشنو؟ قلت لي كلمة انت من بكري، قلت لي نشلل سقيه وندخل. اي، نشلل سقيه وندخل، ما نحب نخسر حتى شيء. بالله؟ والله. والله عندك الحق. نشلل ساقيه وندخل خاطر اي، كمل كمل. اي، على خاطر تعبت انت قبل. اي. باهي، وعلاش قلت لي نحب روحي نحكم فيه؟ نحكم فيه خاطر ايجا نقول لك راهو العشرة مع القور واضحين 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 راهو، OK، فهمتني؟ ايش باش نقول لك؟ تحب الكلمة كلمتك. اي، تقدر ويقدرك القاوري، non؟ اي صحيح. فهمتني؟ تعطيه نقولوا نحن قدره يقدرك على الاخر، فهمت؟ والكذب لا، يشدك القاوري تكذب ما عادش يعطيك الامان جمله، فهمت؟ حتى تكون متغشة لازمك تحكي علاش متغشة، فهمت؟ حتى عندك des chagrins، حتى حاجة تفرحك لازمك تقول له علاش فرحت، فرحانة، OK، وانا نحس في روحي فرحانة. انت تحسي روحك فرحانة علاش؟ خاطر c'est bon لقيت الراجل اللي تلوج عليه. شنو ما تقوليش لا عاد فماش. إيه لقيته خاطر ماني قلت لك عملت مطلب جابوه لي من برا. باهي. باهي. كيما حبيت انت. اي ناس مليح برشا. وشنو طلب عليك؟ قال لك نعيشوا في تونس ولا في ايطاليا؟ قال لي وين انت تقرر انا معاك. يحب التوانسة هو، يحب الماكلة التونسية وكل شيء. فهمت؟ وناس مليح، قلبه طيب برشا، قلبه كبير، فهمت؟ و puisque اختي ناجحة في حياتها، عندها زوز صغار وتعيش في فينيزيا اختي، OK. ستيفانو ديما يقول لي انت ماكش normale، danger، يقول لي vous êtes très dangereux، انت عيطي danger danger، خاطر وديما نضحك خاطر عطاني خير من الضحك. شنو يحبوا؟ يحبوا المراة الانيقه نظيفة الضحاكه surtout. هذا مثلا divorcé، هذا ماهوش عازب entre parenthèses، ما جابش صغار، يعني divorcé. علاش؟ خاطر مرته نكديه، وتلين يكرهوا المراة نكد. يحبوا المراة الفرفوشه. الضحاكه. والضحاكه واللي ديما فرحانه. وانت ديما فرحانه. ديما فرحانه. ماكش نكديه؟ لا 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 لا. مستحيل. اذا راه حاجة مش تقوليش مستحيل، كمال لله راه، فهمت؟ اما je préfère ديما نضحك، نحب الضحك، نحب الضحك. عندك صغار؟ oui. قديش؟ عندي زوز. وكيفاش عايشه معاهم هكايا، تضحكوا ولا؟ والله ça va، اما l'entourage البراني تاع البلاد هو اللي اثر، الابتسامة ينحيها، الضحك امان. قلت لك نلقاو الامان نحن الدولة الكل، مش كان انا تونسيه. انا ساعات ندخل قهوه، كي الضحكة كي نضحك برشا يقعدوا الناس الكل يتلفتوا لي، يقول لك فهمت، يقعدوا يغزروا tellement الضحكة تنحات من التوانسه، فهمت؟ فكوها التوانسة الضحك. اعطيني كلمة تو للتلين وتوانسه. تلين وتوانسه نقولوا ان شاء الله ديما فرحانين، ان شاء الله كرماء. راهو تلين نحبهم برشا، كرماء ونحبهم خاطر عباد ياسر متحضرين و classe برشا. وللتوانسه ربي يفضلكم، نحبكم برشا مهما تكون انا تونسية انا منكم، فهمت؟ واحد ما ينساش جذوره منين. يعطيك الصحة. عايش. ميرسي.